بلدي الحبيبة يا أعز بلادي، من طين كنبجست عيون ودادي، وأبي صدوق حين قام ينادي، مهوى الفؤاد وموطن الأمجاد، نزوى التي شهدت على ميلادي. روحي بها امتزجت ونور شموعها كالشمس في عيني حين طلوعها، والنخل فيها باسقات جذوعها، نزوى التي ما مر ذكر ربوعها إلا وأترى لي كؤوس ودادي. أرض مباركة يخر لها العدا، والحق فيها لم يزل لما بدا، قد شيد العلماء فيها معهدا، تخت الأئمة والأزمة والهدى، بل بيضة الإسلام والإرشاد. حازت على كل البقاع مفازة، وحضت كذلك في العلوم إجازة، لم ترض في أي العصور مهانة، أبقى لها الدين الحنيف منارة، تعلو بمحتدها على الأطوال. أحببتها حبا جرى في مهجتي، ودمي وقلبي الصب حتى مقلتي، ما لي غنى من دونها، هي جنتي، هي في عمانك مكة الله التي يغنى الحجاز.